This good. This Platz. Sonst nehme ich dich kurz ran. Ist das okay? Es ist einfach nur rassistisch. Ihr seid ein rassistisches Pack. Was für Beleidigung? Wenn wir Zeit für die haben, انت صورت ولا؟ انت خايفة على اوراقك صحيح؟ الله يسعدك يا رب، يعطيك العافية. انت صورت انت ولا؟ بعتي بلدك. شادي؟ مش هيك؟ صورت على الباص. كيف؟ سجل هذا الاوفنامه. سجل بعد ما هم بتسجل. حتى كمية العنصرية العربية اللي عندنا بتجينا على اللايف، استغفر الله العظيم. اعمل شتم الصوت، شيل الصوت. مش امبارح حكينا عنه؟ ايه بس اليوم عصبت. سبحان الله، شفت يعني يمكن هاي لنا يعني عشان نعرف انه طبيعي. اثبت. سبحان الله، عشان هيك سجله عشان نعطيه اياه، عرفت؟ تحملوا الشخص الثاني الاخر. So, Anas wurde jetzt auch festgenommen. يا عمي مش.